هاي العزيمة اللي عزمني اياها مهند من الصباحيات، عزايمه كله الصبح وشنو كله مفاجاه. الو، نمشي خلينا نتريق. اليوم 24/5/2024. بعدنا ما نايمين. على قولة هذا بالديوانيه، يقول لي جاوب ما تتعود. زين، اجينا انا ومهند، شو نسوي؟ احنا قريبين على بيت استاذ سعد العصامي. اتصلت عليه، الو، السلام عليكم، شنو قلت لك؟ شنو قلت لك؟ مهند بالطوارئ. احنا نسوي حادث. ايه. شلون لحق عليه ولا ما لحق؟ جيت قلت مهند يضرب. قال شلون هاي؟ قلت له بسرعة بدل، قال كان انا نايم، قلت له عمي اقعد، الولد بالطوارئ، لو لحق عليه لو ما لحق. رحت وقفت بباب بيتهم، طلع لقاني، قلت له بسرعة بسرعة صعد. جبته هنا وقفت، قال هاي شنو؟ قلت له غير ناخذ ليش ويانا، خل ما نروح ايدينا فارغة. بس استاذ سعد سؤال جديات، يعني لو قايل لك تعال نتريق تجي؟ ما اجي.